صينيه بسبوسه وقطناها بشكل منتظم، هوب شارع عمارات. احنا فاكرين مصر الجديده اتبنت امتى؟ الناس اللي موجودين في المدينه نفسها هم اللي بيبنوا بايديهم مكان. بالظبط. يعني انا احب وسط البلد جدا بالزبط. بس ستيل هي مش مصريه. انزل اقعد العب اليوم كله من اول لغايه، طبعا قبل بقى الموبايلات ما كانت تبقى موجوده يعني. مدينه مصر الجديده هي افضل مدينه متصممه في مصر. يس ما انا عارف بقى ان حد درسهم الموضوع او شربها لهم بالقلم بالمعلقه ولا ايه. لا بس قولها عادي، قولها تاني، احنا نحب نعيد ونزيد، احنا ما عندناش مشكله. لا هو اهلا بكم اعزائي المشاهدين في حلقه جديده من عماره الناس. النهارده بيشرفني وبينورني واحد من المعماريين اللي قريبين من قلبي جدا، واللي انا بحب شغلهم جدا جدا، لانه بيتعامل مع العماره ازاي تريح الناس. مش موضوع بقى طوب وخرسانه ورمل، لا، هو بيصمم بشكل معين يخلي الناس اللي بتستخدم المكان ده مرتاحه. فوق ده كله انه احد اهم سكان مصر الجديده، وانا سمعته قبل كده بيتكلم عن مصر الجديده. بصراحة عجبني جدا جدا الحوار والكلام اللي قاله، علشان كده انا صممت انه يجي معانا النهاردة علشان يحكي لنا عن احلى مدينة اتصممت في مصر. معانا النهاردة احمد فياض. ازيك يا صديقي؟ الحمد لله تمام. الاخبار عامل ايه؟ طمني عليك. انا كويس الحمد كله لله. كويس كله حلو يا اخيرا نورتنا. اشكرك بجد احنا بنحاول نرتب الموضوع ده بقالنا فتره فعلا. انا مع الناس كلها تقريبا ترتيب البودكاست ده صعب جدا، دي حقيقة. ولكن اخيرا جيت. بشكرك يا احمد جدا جدا، ومبسوط قوي ان انا معاك النهارده، وشكرا على المقدمه اللطيفه دي. سؤال تقليدي بنساله في كل حلقه، ايه رايك في الست؟ بحبه جدا. عارفه من الفيديوز اللي بتعملها كتير، فبحبه كده. حسيت بقى باختلاف لما جيت قعدت فيه؟ لا مور اور ليس، هو شبه قوي الصور او الفيديو يعني، فانا يعني متعود عليه شجر يعني. زيتون وحاجات يعني لما شفته حسيت ان انا عارفه. ما كانش غريب عليا قصدي. انا كنت عايز اقدمك واقول لك ابن مصر الجديده البار جدا. يمكن من اكتر الناس اللي بره في المدينه دي. انت طفولتك كلها كانت في مصر الجديده؟ مظبوط. بص انا عاجبني قوي ان احنا نتناقش في موضوع مصر الجديده النهارده، لانك اولا انت معماري شاطر وعارف يعني ايه عماره بمفهومها الحقيقي، مش ان هي هندسه وخلاص. وفي نفس الوقت انت عشت في مكان مميز جدا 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 فتره طفولتك، فده خلاك تشوف مصر الجديده بشكل معين يختلف عن اي حد مش متخصص. وطبعا انت ذاكرت الموضوع ده كتير وبتشرحه كتير دايما. فانا حابب اسمع منك، هل فعلا مصر الجديده هي افضل مدينه متصممه في مصر؟ طبعا ده يعني سؤال طبعا عميق جدا، لان في مدن في مصر او مصر عامه يعني قصدي فيها كذا حاجه اتصممت بشكل جيد، ولكن في اعتقادي الشخصي الاجابه يس. مصر الجديده نشأتها وتصميمها في اعتقادي من يمكن اهم واذكى مدن اتصممت في مصر. انا عاجبني قوي فكره اذكى مدن. ذكيه فعلا يعني، اتس فيري فيري سمارت من المدن كستراكشر وكتصميم. الاربن بلاننج بتاعها ذكي جدا، واتعاملت بشكل يعني straight to the point زي ما بيقولوا، يعني اللي هو هروح انا عايز المواطن اللي يسكن في هذه المدينه الجديده، اللي هو كان بيحاول يأتراكت الناس من منطقه مصر القديمه او وسط البلد والقاهره الخديويه يعني، وعايز يوديهم مسافه حوالي 13 ولا 15 كيلو مش فاكر، بس كان حاجه في الحدود دي، علشان يروح يمسك منطقه جديده اللي هي بتاعت مصر الجديده دي ويبنيها ويسحب كل البوبيليشن على قد ما يقدر، ان هو في الاول وفي الاخر حد بتاع ريل ستيت يعني. انت فاهم، بارون بان ده شخص برضو عنده او فتح شركه بتاعت تنمية عمرانية يعني. بالظبط. فهو كان الخطة دي تمت بمنتهى الذكاء يعني. لما تيجي تفكر فيها او لما تيجي تبص على المدن ان جنرال، هتلاقي ان في يمكن المين طبعا في عدد كبير من الاربن ديزاين ايدياز يعني، خليني اسميهم، ولكن اللي مشهورين جدا يعني يمكن الاريال اللي هو الراديال اسف الجريد والراديال. الجريد اللي هو الشبيه قوي بالظبط زي مدينه نصر كده، اللي هي برضو اسمها يمكن لوس انجلوس ونيويورك. يمكن امريكا بالذات اشتهرت قوي بموضوع الجريد اللي هو الشبكي.
التصميم اللي هو اللي عباره عن زي مربعات، انا دايما بسميها احنا بايه، كراسه الماس دي. هي حته صينيه بسبوسه احنا فضلنا وقطناها بشكل منتظم، هوب هوب، شارع عمارات شارع عمارات وهكذا. بس فانما الراديال طبعا فكره ان هو الراديال الايه اللي بالظبط. احنا بنسميه الميدان زي ما عادي كده. بالظبط. ميدان يخرج لا منه يمكن المعادي الشوارع. برضو مختلف سنه، يمكن اللي اقرب لده اكتر المدن اليوروبيين طبعا، المدن الاوروبيه يمكن اشتهرت بالموضوع ده قوي. ووسط البلد، وسط البلد اللي هي فكره الميدان السنترال اللي هو اللي طالع منه شوارع بانجلز كلها، والعمارات واخده كيرفز على الميدان نفسه يعني. ف دول يمكن الاشهر يعني. طبعا في حاجات مختلفه كتير، ما اقدرش اقول على منطقه مصر الجديده ان هي جريد فور شور، وما اقدرش اقول عليها برضو ان هي بيور ريديال. يعني هي كانت يعني لما تيجي تبص على باريال شوت كده او بطياره، تبص من فوق على الماستر بلان بتاع مصر الجديده، تلاقي ان ستراكشر التاسيس بتاع المدينه كان قايم على الفكره بتاعت ان هو عامل المنطقه اللي في النص او الباديه بتاعت المدينه دي كستراكشر. يعني ابتدت ازاي؟ من كنيسه البازيليك في الحقيقه. يعني ده كان اول مكان ابتدى قال اوكي انا هحط كنيسه البازيليك. وبعد لما حط كنيسه البازيليك طلع يمين، يعني لو انا شايف كده البلان من فوق تلاقي يمين كده هيلاقي قصر البارون. لو مشي في الاتجاه ده هيلاقي الهليوبلس بالاس اللي هو الفندق. لو دخل هليوبلس بالاس اللي هو القصر الجمهوري اللي هو دلوقتي قصر الاتحاديه بالظبط، اللي هو كان زمان هليوبلس بالاس يعني. ولو مشي في الاتجاه ده هيلاقي السبق لمنطقه ماريلاند وغرناطه. ولو مشي في الاتجاه ده هيلاقي السوق بتاع المدينه الجديده اللي هو دلوقتي يعتبر ميدان الجامع الناحيه الثانيه. حلو قوي. وبعد كده لو كمل في الاتجاه ده هيلاقي الميادين اللي هي منطقه الاسماعيليه وتريومف والحجاز والى اخره، اللي هي منطقه، وكل دول طبعا مربوطين بالمترو اللي هي الفكره دي. ومنطقه الكوربه اللي هي في الالتقاء ما بين الكنيسه وقصر البارون، وتعتبر يعني يمكن عامله مثلث سنه مع الفندق. فالستراكشر بتاعه برضو عبقري، فاهم يعني. سنه راديال لان فيه منطقه مركزيه وطالع منها خطوط، لو خدت بالك اللي هو شارع الاهرام اللي هو بيودي في الاخر لغايه المنطقه بتاعت اللي هو مؤدي في الاخر لنادي هليوبلس يعني اللي جنب القصر جدا. والحته بتاعت الكوربه في المثلث ده. في منتهى الذكاء لما تيجي تفكر فيها، يعني عمل كل حاجه لكل الناس تقريبا. منطقه سكنيه. انا بشوف دايما ان مصر الجديده يمكن اميز حاجه فيها هي فكره الترام. يعني طبعا قبل يعني خلينا نقول ان هي احنا فاكرين مصر الجديده اتبنت امتى؟ احنا ممكن بدايه القرن 1905 لو انا فاكر صح. 1905 يس. بالظبط. ففي الوقت ده اللي هو بدايه القرن العشرين احنا خارجين من المدينه القديمه اللي معتمده بشكل كبير على الخيول والحناطير، تمام، لمدينه تانية هي معتمده بشكل اكبر على العربيات. مظبوط. فالتحول ده انا بالنسبه لي كان هو مصر الجديده. مظبوط. اللي هي مدينه ما طولتش كتير، مدينه معتمده على الترام. ده المواصله الاساسيه فيها. دي حقيقه. وطبعا بعد كل اللي احنا وصلنا له ده في المدن المتصممه للعربيات، هو احنا رجعنا تاني نقول ان المدن اللي متصممه بالترام او بالمترو هي افضل مدن موجوده. ده اللي خلاني اقول الفرضيه الجدليه ان مدينه مصر الجديده هي افضل مدينه متصممه في مصر. يس. هي ما بتستهلكش. وكله ماشي يعني، كلها دقيقتين 3 بتلاقي نفسك في كل الحته اللي انا تقريبا اتكلمت عليها. هي دي اللعبه. هي دي الشطاره. هو احنا دلوقتي زمان كان عندنا إيه كل الانشطه سواء بقى تجاري سكني اداري كله في حته واحده جنب بعض. ايام مصر القديمه بقى لما ظهرت العربيات لا قال لك احنا الاريح ان احنا نحط كل حاجه لوحدها ومعانا عربيه نروح. لا هي مصر الجديده عملت ميكس، الميكس ديوز اللي هو انا هحط لك الحاجات كلها جنب بعض بس من غير ما تضايق بعض. عايزك تشرح لي بقى الجزئيه دي بالتفصيل، ازاي هم عرفوا يعملوا ده؟ طبعا فكره المترو زي ما انت كنت لسه بتتكلم، هي فكره ان هو جايب او عايز يجذب السكان للمنطقه الجديده اللي هو بناها دي. وهي ستراكشري لو انا فاكر صح برضو لما قريت عن المنطقه دي كان في منطقتين البارون امبان كان عايز يعمله. منطقه سكنيه اللي هي المنطقه الحاليه حاصله، ومنطقه تانية كانت منطقه اندستريال
يعني كان في صناعية. الخطة ان هو كان يعمل منطقة صناعية في منطقة تانية قريبة منها، بس ما تمتش، يعني ما حصلش ان هي اتنفذت فعليا يعني. واصبحت المكان اللي هو اللي حصل فيه البنى والعمران ده في كل حته، بالتصميمات المختلفه اللي حصلت في المنطقه بتاعه القصر البارون نفسه، او الهليوبلس بالاس اللي هو تحول بعد كده القصر الاتحاديه زي ما كنا لسه بنقول. وده كان مكان كل الناس بتتعامل معاه، ما كانش ده كان فندق، وكان فيه لازم زي جنينه كده الناس كلها بتيجي تشرب فيها قهوه وشاي. وكمان ليها حاجات هيستوريكال ما اعرفش ناس كتير تعرفها ولا لا، ان منطقه مثلا الفندق اللي هو فندق هليوبلس بالاس ده كان في الحرب العالميه الاولى ده تحول الى مستشفى ميداني. يعني في الوقت بتاع الحرب كان التروبس او الجنود بتوع استراليا اللي كانوا في المنطقه بتاعه مصر لما نزلوا طلبوا ان هم ينزلوا في منطقه عشان خاطر يتعالجوا لما كان فيهم اي حد كان بيحصل له اي جروح او اي حاجه كان بيتعالج في القصر في اللي هو يعني مستشفى الميداني، اللي هو تحول لدرجه ان هم كانوا بيسموه ذا هوسبيتال ان ذا بالاس. ده فندق مستشفى مستشفى جوه القصر. يس وده هيستوريكلي كل حاجه من الحاجات دي كان ليها يعني تريسز عجيبه جدا جدا. والاستراكشر بتاع المدينه زي ما انت كنت لسه بتتكلم من شويه انه قايم على فكره المترو اللي هو بيخلي الناس كلها بتروح من كل الاماكن بتاعتها بمنتهى السهوله. وربط ما بين منطقه شارع الاهرام دي، وبعد كده دخل على الحته بتاعت هليوبلس ونادي هليوبلس، امتد بعد كده على الشمال، ولكن البدايه بتاعته كانت في المنطقه بتاعت شارع بغداد او منطقه الكوربه يعني زي ما بيسموها، اللي هي التسميه اللي ما اعرفش معظم الناس اكيد عارفينها، اللي هي الكيرف دي اللي هي عشان الحوض بتاعي، دي معلومه معظم الناس عارفاها يعني. لا بس قولها عادي، قولها تاني، احنا نحب نعيد ونزيد، احنا ما عندناش مشكله. لا هو ليه سموها الكوربه؟ اللي مشهور عن القصه دي يعني انه كان الناس بيسموا الكيرف بتاع المترو وهو بيعدي يعني الكيرف، وده بالفرنش يعني اللي هو زي الحوادية او الكيرف. وطبعا التحوير المصري العظيم يعني حولها لمنطقة الكوربة للكوربة. بالظبط. حلو، ما بعدناش كتير. لا ما بعدتش زي يعني بقية السلسلة بتاعت المارشدير والحاجات اللي انت عارفها اكيد. وستراكشر المدينة زي ما كنا حتى بنتكلم ان هي كانت قايمة على فكرة ان مناطق الكوربة دي كانت الستراكشر بتاع المباني اللي اتبنت يوروبيان ستايل على مور ستايل، وهما الاثنين ميكس على اورنمنتس اسلامي في ستراكشر شبيه جدا جدا بالبلجيم واليوروبيان ستراكشرز. اللي هو ما قدرش برضو يتجاهل فكره ان هو داخل على مدينه اللي هو الجدع اللي هو اسمه بارون امباندا دخل على مدينه فيها إرث حضارة إسلامية مرعب، يعني بقالهم 700-800 سنة بيبنوا حاجات تقصد القاهرة يعني طبعا مجنونة في الحلاوة. فإن هو يجي ينجلكت الأيديا دي ويعمل حاجة كده يوروبيين ما كانتش بالنسبة له حاجة أبيلينج. وده فكرة على فكرة، ده فكرة حلوة جدا، لأن طبعا احنا عندنا نموذج تاني وهو وسط البلد. لا هو نقل بالملي باريس، يعني ممكن دي تشوفها في براسلز وممكن تشوفها في باريس وممكن تشوفها في مدن يوروبيين كتير بالزبط. بنفس شكل بالظبط القاهرة على قد. وده برضو اللي بيلفت انتباهي قوي لمصر الجديدة، ان هي على قد ما هي برضو اللي جه بناها هو شخص جاي من اوروبا بالظبط بس لا هو احترم المكان بالزبط. يعني انا احب وسط البلد جدا بالزبط. بس ستيل هي مش مصريه، دي حقيقة، هي منقوله ومحطوطه عندنا في مصر. طيب انما الراجل ده في مصر الجديده قال لك لا انا هستخدم ستايلز اوروبيه ولكن هحترم الطراز الاسلامي بالظبط اللي موجود. طلعت التحفه دي، فطلعت زي بلند كده او ميكس يعني ما بين اليوروبيان اركيتكتشر دي والاسلاميك اورنمنتس والمور ستايل ده. يعني هم الميكس ده كله على بعضه خلاك تشوف ستراكشر في منتهى الجمال، وفي نفس الوقت كمان التشغيل بقى بتاعه. انت عامل محلات كوميرشال تحت في المناطق اللي على الدور الارضي، بعد كده بتطلع فوق ستراكشرلي
سكني. ميكس ريزيدنشال على كوميرشال في المنطقه دي، وفي نفس الوقت عندك في الشوارع البارل اللي هي زي ما كنا بنتكلم ان المناطق السكنيه كلها يا دوب يعني اللي هو ايه ما بينها وما بين الشوارع الرئيسيه 2 أو 3 دقايق مشي دقيقه ولا دقيقتين بالكتير بتلاقي نفسك عند المنطقه بتاعه المترو. فبحس عايز تروح بقى وسط البلد تاني تعرف، عايز تروح مناطق جوه مصر الجديده تعرف. فهو ذكي جدا. عايز تتعبد هتروح هنا، هتروح كنيسه، هتروح الجامع، هتروح بالنسبه له هو يعني لما كان بيفكر فيها وكان بيعمل لها الاربن بلاننج بتاعها يعني الديزاينر يعني كان في منتهى الذكاء ان هو يربط كل الحاجات دي ببعض وما تحسش خالص ان انت بعيد عن اي حاجه. كل حاجه walking distance زي ما بيقولوا، وفي نفس الوقت في 3 ثواني. احنا كلنا اتربينا بنمشي في مصر الجديدة. ما هي دي الفكره يعني احنا ما اتربيناش في مصر الجديدة احنا بنركب حاجه. انا كنت بركب المترو وانا طفل صغير. في مصر الجديدة انا كنت ساكن في عند ميدان الحجاز يعني حلو. التكمله بتاعه الميادين دي كلها لغايه الاخر كده عند المنطقه اللي قرب شويه نادي الشمس لما فتح في الاخر بقى على الشمال. انما المنطقه اللي هي اللي بيقولوا عليها النزهه. ممتاز. تجربتك وانت صغير تحفه. احلى تجربه في الدنيا. يعني انا عايزك تنسى نظرتك دلوقتي كمعماري اوكي، وعايزك ترجع تاني لتجربتك وانت صغير. انت مدرستك كانت فين؟ لان هو ده فكره التخطيط بتاع مصر الجديده. مدرستك كانت فين؟ سواء الابتدائي او الاعدادي او الثانوي. بعد كده كليتك كانت فين؟ كنت بتروحوا ايه المشاوير والخروجات اللي كنتوا بتروحوها؟ دي يمكن يعني لان هي لفتة انسانية فعلا اكتر ما هي ليها علاقة بشغلانتي او انا حبيت المكان ليه يعني. لان انا يمكن قدرته اكتر بكتير لما بقيت معماري. بس انا طول عمري بعشقها يعني. بحب جدا المكان. ونشأتي بقى اللي انت بتتكلم عليها دي، انا كنت بروح وانا صغير كنت بركب المترو من قدام البيت. وبفضل ماشي فيه بالمترو في المنطقة بتاعت الميادين دي لغاية ما نوصل نادي هليوبلس. انزل اقعد العب اليوم كله من اول لغاية طبعا قبل بقى الموبايلات ما كانت تبقى موجودة يعني. فكنت بوصل بخش السنترال بتاع النادي، لو حد من النادي هيبقى عارفه يعني، اكلم ماما في التليفون اقول لها ماما انا وصلت النادي انا بلعب. واقعد مقضي اليوم كله من اوله لغايه اخره. وبعد كده في اخر اليوم بكلم ماما برضو من السنترال بقول لها ماما انا خلاص هسيب النادي دلوقتي وهتوجه البيت عشان ايه تديني تايم فريم كده بتاع ساعه. لو حصل انت اتاخرت اكتر من كده تعرف ان في مصيبه يعني. بتتكلم بقى المستشفيات والكلام ده طبعا في يعني بدايه التسعينات يعني. فما كانش فيه العالم ده. واوصل لغايه البيت بالمترو بنفس الطريقه بالظبط. دي كانت مفيش عربيه خالص. اسهل حاجه ينفع تتعمل لطفل عنده 12 سنه و11 سنه و13 سنه. يعني دي كانت طفولتي. لما خلاص بطلوا يوصلونا بقى النادي عشان التمرينات والحاجات دي بقينا بنروح كده يعني. بقينا بنروح النادي بالطريقه دي. ولما كبرت اكتر واكتر بقينا بنخرج في مناطق متعدده جدا جدا، بالذات طبعا قلب مصر الجديدة زي ما بيقولوا عليه يعني، اللي منطقة الكوربة بالحتت اللي حواليها. لا كان فيها أماكن كتير جدا جدا. كنا بنروح السينما في سينما نورماندي، وكنا بنروح الحرية مول بقى بعد ما فتح يعني يمكن في نص التسعينات لو أنا فاكر صح. وسينما هليوبلس. وكان في أماكن كتير أنا لحقتها كانت أماكن لطيفة جدا جدا. ومدرستك كانت فين؟ انا مدرستي كانت مدرسه طيبه اللي كانت في طريق مصر اسكندريه الصحراوي. ده انت كنت بعيد اصلا عن مصر. فكنا كده بنركب اتوبيس وبنقعد بقى نص ساعه ولا ساعه الا تلت مش فاكر ليه. وكان بابا يعني الله يرحمه كان ليه اسباب معينه انه يوديني المدرسه يعني. بس طبعا الباقي الناس اللي كانوا لاعبين الموضوع بشكل اذكى يعني لا كانت مدارسهم حوالين المنطقه. فكان كله ما فيش يعني يا بيركب اتوبيس يا اهله بيوصلوه في 3-4 دقايق بيبقى في اي مدرسه من مدارس مصر الجديده. ايا كان بقى مانر هاوس ولا وودلي ولا كل مدارس مصر الجديده. في مدارس كتير في المنطقه دي. انجلش سكول كانت ما فيش لازقه برضو ما بينها وما بين بيتي ما يكملش 5-7 دقايق يعني بس بابا كان قرر يشقيني شويه. لا هي فكره تصميم المدارس انها تكون قريبه في مسافه مشي زي ما انت كنت بتقول. بالظبط. انا دلوقتي ما هو لو درسنا اسباب الزحمه في المدن دلوقتي كله بيستخدم عربيته. ان كله بيستخدم عربيته سيمبل يعني. وان كل حاجه بعيده عن التانية. مظبوط. يعني انا بقى ساكن في مصر الجديده المدرسه بتاعتي في المهندسين واللي ساكن في المهندسين مدرسته في مصر الجديده. مظبوط. اوكي ليه؟ علشان دي مدرسه انترناشونال وانا عايزها ومستواها كويس. فده طبيعي ان احنا نروح. بس انت دلوقتي حتى انا كنت عملت فيديو زمان كان بيقول ايه هل تدهور التعليم بيعمل زحمه في الشارع؟
That's very true. دي حقيقة. ما هو أنا المدرسة اللي جنب بيتي لو مستواها كويس إيه اللي كنت يخليني دخلتها بالظبط. أنا أروح لمدرسة بعيدة؟ بالظبط. فلما يكون التطور في المدارس الحكومية أو الخاصة أو أي حاجة معمول في كل المناطق بنفس المستوى، وحتى مستوى المدارس مفيش بقى مدارس كويسة مدارس وحشة، أنا هوفر على الأهالي مواصلات وحركة من هنا لهنا فقللت الزحمة. مظبوط. شفت الفكرة؟ مليون في المية. انا مثلا لما كنت ساكن في شبرا انا ما افتكرش ان انا خرجت بره المنطقه بتاعتي غير مع الجامعه. يعني انا ابتدائي كنت بروح مشي، اعدادي كنت بروح مشي، ثانوي كنت بروح مشي. فاول مره اركب مواصلات عشان اروح المدرسه كان في الجامعه. فانت متخيل ان منطقه كامله حياه الاطفال كلها موجوده فيها. مظبوط. شوف انا قللت وفرت زحمه ازاي. بالظبط. وده اتعمل على النطاق بتاع المدن اللي كانت بتتبني للناس، مش على نطاق الكومباوند. يعني في كومباوندز مقدمه اللي انت بتقوله دلوقتي ده، اللي هو فكره ان انا اعمل كومباوند في مدرسه وفي الجامعه وفي الاوفيس بيلدينج عشان لو عايز تعمل شركتك ولا عايز تعمل مكتبك ولا ايا كان. ده حاصل مع بعضكم مش كتير يعني، بس مع بعض الكومباوندز عامله الباكج دي يعني. انما لما تيجي تفكر فيها تخيل بقى انه منطقه مصر الجديده دي كانت مبنيه يعني الاربن بلاننج او التخطيط العمراني بتاع المدينه. احنا بنتكلم هنا على ال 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 يعني المايكرو كوزميك سكيل، بنتكلم على السكيل اللي هو الكبير، مش بنتكلم على المايكرو كوزميك. يعني احنا بنتكلم على المدينه كلها. فلما بتيجي تتكلم على المدينه كلها وتلاقي ان المدينه كلها بتراعي اتجاه الشمس واتجاه الهواء ومسافه المشي ما بين الناس وبعضها، واحنا بنتكلم على تاني بنتكلم على تخطيط لمدينة، مش بنتكلم على برايفت سيكتور. يعني مش بنتكلم على شركة خاصة عاملة كومباوند لذيذ فبتحاول تجذب الناس عشان تيجي تدفع لها فلوس عشان تيجي تسكن في المدينة. لا، دي للناس، لكل الناس. يعني اي حد ما فيهاش اسوار خالص، لكل الناس. مدينة في الشارع، فاهم قصدي؟ الناس بتخش في حتة، بتروح اي عمارة من العمارات، مساء الخير الشقة بكام، تروح تتكلم مع الناس تسكن فيها عادي بشكل طبيعي جدا. فقصدي اقول ان حتى لما كنت بتكلم على الموضوع ده كان في كذا حد بيقول طب ما هو طبيعي انه يحصل ان المباني تبقى متخططه متوجهه اتجاه سليم لاتجاه الشمس والهواء. بقول الكلام ده ما طبيعي، ولكن محدش بقى بيعمله. المنطقي ده فعلا المنطقي من اي معماري بيمسك اي بروجكت المفروض يعمله. يعني انت لو بتكوميشن معماري مثلا، انت عندك حته ارض وعايز تبني عليها مثلا بيت فور اكزامبل، وان هو مثلا بيبني البيت ده مع عدم الاخذ في الاعتبار ان الهواء فين والشمس فين، ويعمل لك مثلا لو عايز بسين ولا حاجه في البيت ويجي يعملها لك مثلا في الحته الضله، وانت اصلا المفروض تبقى يعني البسين يبقى في المنطقه المشمسه في البيت مثلا، يعني يبقى ازاي بول داك ولا ازاي يبقى بسين وهو متوجه في ضله، يعني ما حدش هيقعد فيه. يعني قصدي اقول في الاخر انه طبيعي جدا لما انت تيجي تتعامل مع معماري ان هو يبني لك حاجه زي كده في ارض فاضيه ان هو يعمل لك ده، ان انت بتكوميشن معماري. انما لما تيجي تعمل مدينه وتفكر في الناس اللي في المدينه بالطريقه دي، ده اللي سبيشال. ما انا عايزك تشرح لي ده اكتر. ما هو ده ما بقاش بيحصل. انت النهارده لما تيجي تتكلم على الديفلوبرز النهارده لما بييجوا يعملوا، انا عايزك تقول لي ازاي المعماريين اللي خططوا مصر الجديده اهتموا بالنقطه اللي انت بتتكلم عليها. اهتموا بيها زي ما كنت بتكلم عليها قبل كده، اللي هو فكره انه ان حتى العمارات او المباني اللي متوجهه الاتجاه سليم مع الشمس كان مراعي فكره ان الناس دي عايزه تمشي جوه الاركيدز دي او جوه البواكي دي علشان خاطر ما تبقاش متاثره بشكل بالحراره دي. وفي نفس الوقت الاتجاه بتاع الشمس ده ضارب في المباني دي علشان خاطر تخلي الاكسبيرينس او الممرات دي تمشي بشكل سليم، الناس تبقى قاعده، اللي عايز يعمل شوبينج بشكل يعرف ما يبقاش قاعد بيتسلق في الشمس ومطلوب منه ان هو يشتري حاجات ويعمل شوبينج بشكل متوازي. انت عايز تقول لي ان هم علشان خاطر زمان ما كانش فيه مولات، اوكي، فهم المحلات كانت في الشارع يعني في شمس بالظبط. فبدل ما يعمل لك فهو استخدم الاركيدز الموجوده دي علشان خاطر يضلل، بدل ما يعمل شيدنج ديفايسز يعني ويعمل زي ضلالات في الشارع يعني خلاها جزء من المبنى. ودي مستوحيه جدا جدا من العمار الاسلامي، حاجه موجوده يعني. بس قصدي في الاخر انه الذكاء بتاع المعماري اللي بيبص على الموضوع من سكيل ابعد هو ده اللي ملفت.
مش ملفت ان هو بياخد في اعتباره الشمس والهواء. في مثل نوبي مثلا جميل جدا جدا، ما اعرفش تعرف ولا لا، كان يقول لك لو جاي لك من الظهر اقفله، ولو جاي لك من الشرق خليه، ولو جاي لك من الغرب وطيه، ولو جاي لك من قدام وسعه كبره. مين اللي بيجي؟ مثل بيتكلم على الشمس، بيتكلم على فكرة ان البنى حتى ببساطته مثل نوبي بسيط جدا جدا، بس لما تيجي تفكر فيه في منتهى الذكاء. يعني هم عندهم الهواء اللي مش نظيف قوي والخماسين والحاجات دي بتيجي من الظهر. فلما تيجي تبقى عندك مبنى مجرد حتة بلوك كده ما فيهوش اي ذكاء، مش هفترض ان في اي روح معمارية، بس مجرد الفطرة بس بتاعت الانسان النوبي البسيط ان هو المنطقة اللي ورا دي جايبه له هوا وحش، فعايز يسدها. بيقول لك لو جات لك من ورا سدها، لو جالك من يمين ما يضرش. يعني لو شباك يمين لو شرقي يعني ما يضرش. الشباك الغربي يقول لك وطيه عشان شمس الشتاء تبقى اوطى فاهم، عشان تتخيل البيت وتخشه او الشمس تخش بنسبه ازيد فاهم. ولو من قدام اللي هو النورث الشمال يعني اللي ما فيش ناحيته شمس وسعه ما يضرش فاهم قصدي، بالعكس وسعه على قد ما تقدر. يعني حتى بقول لك فطره بسيطه جدا جدا بتاعت بنايين، يعني مثلا النوبي بتاعت ناس بتبني بالطوب وبتاع، ما فيش في دماغهم الروح الاركيتكتشر او الفزلكه قوي بتاعت المعماريين اللي هم ايه عايزين يعملوا حاجات شكلها صاخبه او مودرن قوي، او ما فيش الروح دي. بس مجرد حد بيبني وعارف طبيعه المكان، وده اللي بيودينا للحته بتاعت الفيرناكلر بقى اركيتكتشر، اللي هي فكره البنى اللي هو قايم على فكره الكلايمت، وقايم على فكره الخامات المستخدمه من الطبيعه ومن الارض والى اخره. كل ده ذكاء فطري يعني بيخلي الناس في المناطق المختلفه، اللي هي العماره اللي الناس بتبنيها بنفسها، ما بتلجاش خالص من الناس دايما. يعني فيرناكل اركيتكتشر يعني توصيفها او شرحها يعني هو بيتكلم مين على فكره ان هو بيستخدم مواد من الطبيعه، وبيراعي قوي المناخ، حر برد ايا كان المناخ بتاع المكان او المدينه او الفيليج او ايا كان اللي هم بيبنوه في الحته اللي بيبنوها، وفي نفس الوقت بيدي اعتبارات للناس اللي جوه. وعاده الناس اللي موجودين في المدينه نفسها هم اللي بيبنوا بايديهم المدينه او الفيليج او ايا كان يعني اللي بيسكنوا فيه. معتمد على البنايين اكتر من المعماريين. معتمد على الناس نفسها. وطبعا لما بيتخللها بقى مهندس او حد شاطر او حد فاهم هواء وفاهم شمس وفاهم يعني ايه مكان وفاهم يعني فراغ، بيصمموا بذكاء، يعني ديفينتلي بتبقى النتيجه مبهره. حسن فتحي زي ما حصل مع حسن فتحي ومعظم الجنريشن اللي رباها حسن فتحي فاهم. ده ممتاز. فمصر الجديده وكمان في نقطه مهمه ان في ناس بتربط او بتخلط ما بين ان الفيرناكلر اركيتكتشر دي ليها ستايل او ليها شكل. هي ملهاش انترناشونال ستايل، يعني مفيش حاجه اسمها هو مش ستايل، مفيش ستايل اسمه فيرناكلر اركيتكتشر. هي كل طبيعه مكان بيطلع الفيرناكلر يعني ممكن تعمل مينيمال اركيتكتشر كستايل بس فيرناكلر ملهاش علاقه، لان هي في الاول وفي الاخر بتعتمد تاني على انت بتبني فين، بتبني ايه، اند ذاتس ات. مفيش اي تداخل لستايل مختلف. يعني في ناس بتعتقد ان هو طالما فيرناكلر يبقى لازم يبقى اوباب ولازم يبقى، يعني مش ضروري خالص. هي مجرد فلسفه بناء خليني اسميها اكتر ما هي ستايل بناء، ما هياش ستايل بنائي. في ناس كتير بحس دايما بيتلخبطوا في الحته دي، يقول لك الفيرناكلر شكله فيرناكلر، يعني لا ما فيش حاجه اسمها شكله فيرناكلر، هو طبيعته فيرناكلر. يس اتس مور اوف ميثود اوف بيلدينج. يعني فالفيرناكلر هنا في مصر يختلف عن المغرب، يختلف عن تونس، مكسيكو بالظبط، لانه كل واحد من دول زي ما بقول لك. يعني حتى المثل اللي كنت لسه بقوله لك مثل للمنطقه دي، المنطقه دي هم طلعوا بالمثل ده، لان الظروف بتختلف في منطقه تانية، فبالتالي بيطبقوا عشان هم باي اكسبيرينس. ما انا بقى ان حد درسهم الموضوع او شربها لهم بالقلم بالمعلقه ولا ايه. لما كانوا بيبنوا بطرق مختلفه كان بيبقى قاعد بيصهد في البيت يعني انت فاهم قصدي. التاني قاعد هواء رايق، بيجي له هواء حلو، قافل عنه الهواء اللي مش نظيف، بيجي له شويه شمس حلوين يعني. فبالاكسبيرينس وبالبنى بقى الجدع البنا البسيط جدا ده عارف بيعمل ايه لما بيجي في كتله بسيطه جدا جدا يبنيها. وهنا العبقريه بتاعت مصر الجديده ان المعماري الاجنبي اللي صمم مصر الجديده هو احترم المكان اكتر من المعماريين المصريين. دي حقيقة. وفي الاول وفي الاخر راجل جاي من بره. كذا حد يعني طبعا كذا حد اشترك في الموضوع، يعني في ارنست جاسبار ده، وفي كان اسمه ايه يا ربي، الكسندر مارساي اللي هو اللي اشترك برضو في
دي المعماريين اللي صمموا المعماريين اللي صمموا مصر منطقه الجديدة. مصر الجديده، اللي اشتركوا برضو في اليوبلس بالاس، واشتركوا في قصر البارون نفسه، وفي كنيسه البازيليك. الكسندر مارساي لو انا فاكر صح هو اللي عامل كنيسه البازيليك. ويعني كان وميكس ساعات اشتركوا مع بعض، يعني هليوبلس بالاس اشتركوا فيها الاثنين، الكسندر مارساي وجاسبار هم الاثنين اشتغلوا فيها. ده اشتغل في المبنى، وبعد كده المنطقه بتاعت القبه العريضه اللي فيها عواميد كتير دي هو اللي عملها. يعني شيء كان يعني عظيم، تحس ان كل حاجه فيها اتعملت بروقان لا واحنا كده كل ده احنا بنتكلم على تخطيط المدينه نفسه قد ايه هو مريح. يعني انا بشوف هو النموذج ده، انا فاكر كنت اشتغلت عليه قبل كده في المكتب. هو احنا لو هنعمل نموذج يناسب 2030 ايه اقرب حاجه ممكن ناخدها ونكمل عليها؟ كانت مصر الجديده. يعني تخيل للحظه ان احنا عايزين نستغنى عن العربيات، مش هنستخدم العربيات خالص. طب علشان خاطر نقنع الشخص ان هو يستغنى عن العربيه لازم نقرب له كل حاجه جنبه. فنموذج مصر الجديده فكره ان يبقى في شوارع رئيسيه بيتحرك فيها مترو بيلمها كلها زي ما بيقولوا، ويكون ده الشارع التجاري، ويكون فوقيه. احنا مصر الجديده كان فيها سكني، مظبوط. طب ما تيجي نعملها كلها اداري. ليه؟ علشان خاطر ما ينفعش ان واحد ساكن بتتحول كده. بس احنا بقى انا مكتبي فيها، وعايز اقول لك ان في كميه مكاتب كتير قوي في القرى. احنا عايزين نخطط بقى مدينه من الاول. مظبوط. فلا يبقى الاداري بس، علشان خاطر ده شارع زحمه وشارع دوشه وتجاري، فمش هينفع. فلا مش هيبقى مريح كسكني. ومجرد ان احنا نخش الشوارع الجانبيه الهدوء كله. بالظبط، تبقى مريحه جدا، ولا بتسمع صوت المترو، ولا بتسمع صوت الناس اللي بتعمل شوبينج خالص. الموضوع بقى لو اتراعى، فانت هنا مثلا عايز تروح المدرسه قريبه، عايز تروح الشغل هتطلع تركب المترو ويوديك الشغل في 15 دقايق. دي تجربه احنا ما عشناش في مصر. دي حقيقه. دي حقيقه. دي تجربه مش موجوده خالص. هي اغلب مدن العالم دلوقتي بيقول لك لا احنا عايزينها تبقى ووكينج سيتي، احنا مدينه للمشي. فاحنا عندنا نموذج رائع للمشي. مظبوط. وهنعمل محلات خدميه جوه، يبقى في السكني ما تلاقيش غير السوبر ماركت، المكوجي، المغسله، الفكهاني، الحاجات البسيطه اللي هي الحاجات اللي ما بتعملش دوشه. بالزبط. فانت قاعد مرتاح. احنا حتى دلوقتي في مصر الجديده لو ماشي في شارع بغداد انت الدوشه كلها، خش جوه اي شارع. مظبوط. الهدوء كله. مظبوط. فهي لا هي رائعه. دي حقيقة. بس انا عايز اسيب تخطيط المدينه واخش بقى في تصميم البيوت من جوه. دي حدوته يعني مبهره بشكل. يعني بقول لك تاني، انا مكتبي في كوربه في مصر الجديده، في شارع بغداد نفسه يعني. والستراكشر بتاع الشقق اللي جوه العمارات مش ممكن حلاوته. ارتفاع السقف ولا السنالر ارتفاع قد ايه بقى؟ يعني في المكتب عندي تقريبا 4 متر و70 لو انا فاكر حاجه، اقل من 5 شوية يعني. بيتراوح ما بين يعني اكتر من 4 متر. ده فور شور في كل الادوار. يعني من 24 ل 74 حاجه في الحدود دي. يعني في حتت ساعات بتبقى اوطى، بس معظم المباني بتاعت منطقه الكوربه بالذات، وحتى العمارات اللي هم بيقولوا عليها بالبلدي، بيقول لك دي بلجيكا. انت عايز تبقى اي مع اي سمسار من منطقه مصر الجديده يقول لك عايزها بلجيكي ولا عايزها ده كويس يعني. السماسرة كمان هناك هم فاهمين. طبعا ده ممتاز. يقول لك بلجيكي بالتحديد. ده احنا عندنا السماسرة بتوع التجمع تلاقي العمود في نص الأوضة وهم بيبيعوه لك برضه عادي. لا هناك متفصلة جدا جدا، ولو عايز حاجة من كده بيبقى فاهم كويس قوي هو ان الزبون اللي جاي عايز يأجر او عايز يشتري في مصر الجديدة بيبقى عارف ان هو لو ليه طلب محدد بيقول له انا عايز العمارات دي، عايز البنى اللي بالشكل ده. فاهم قصدي؟ مع انه ساعات ممكن يضحي بحاجات، ان طبعا في اوقات معينه ما كانش فيه اسانسيرات، ففي عمارات كتير ما كانش فيه اسانسيرات. فاهم قصدي؟ بس ارتفاعها يسمح يعني. بتلاقي مثلا 3 ادوار فبيعملها من غير اسانسير. ممتاز. لانه طبعا اختراع الاسانسير كان موجود يعني، بس قصدي انه ما كانش مش للدرجه دي كله بيعمل بيه يعني. بس فما كانتش سهل قوي، بس يعني مش عارف اوصفها غير ان هي شقق تشرح القلب. لو بمعنى مبسط ولذيذ وسلس. حلو. احنا عايزين نبسط بقى مفهوم تشرح القلب دي يعني. المداخل، انا مداخل العمارات في وسط البلد ومصر الجديده انا ما بشوفش زيهم في اي حته تاني. في اغلى الكومباوندز اللي موجوده في مصر ما بيعملوش فيها المداخل دي. دي حقيقه. ولا حتى البلكونات. والبلكونات جنون تصميم البلكونات. احنا دايما بنحس
ان البلكونه طلع اتذنب في متر ولا متر ونص، دي مش بلكونه يا دي جماعه. مش بلكونه. البلكونه دي كان فيها عيش، يعني الناس كانت بتطلع بتقعد بال15 بني ادم جوه البلكونه دي، ايوه البلكونه بيتغدوا كبيره ويتعشوا. جدا وكان ليها فكره. ما هو مهم. انا برضو في الواجهات اللي بتيجي فيها شمس كتير كانوا بيعملوا البلكونه كبيره مهم. علشان ترمضل، مظبوط، فتكسر فهي الظل ليها بقى على اللي هدف جوه. مظبوط ما مظبوط تحررلكش البيت من جوه. مظبوط ففكره البلكونه اللي صغرت فجاه بقت متر ومتر 20 عشان تحط فيها كرسيين وترابيزه بالعافيه، بالظبط. دي مش موجوده في وفي مصر الاخر الجديده. بتبقى يعني بيقولوا عليها ايه، مش ديسفانكشنال، يعني مش شغاله ما يعني بتأديش ما وظيفتها. تأديش وظيفتها. بالظبط، انت عامل حاجه مش مفيده لحد يعني. بالظبط. وتقسيم الشقه نفسه السلم مختلف، دي حقيقة. والاسانسيرات بقى اللي هي الحديد الجميله اللي تتحط في وسط السلم. السلم نفسه متنور دايما، ما دايما تلاقوش مكتوم صغير. حقيقة. ساعات إيه، بيعملوا الكور بتاع السلم او المنطقه بتاعه الاسانسير بيعملوها على الشارع الرئيسي، مش بيعمل يعني. حتى دايما بتطلع على السلالم بتلاقي السلالم دي فيها شبابيك، اه انت طالع مش بقى خانق لك السلم في وسط الكور بتاع البلان بتاع العماره، مزنوقه في النص زي ما انت بتقول كده، كلها مظلمه ومفيش الكلام ده خالص. والشقق سلم هناك ومساحتها والله حتى المساحات الصغيره اللي فيها لا هو مراعي كويس قوي ان هي التقسيم بتاع الاوض وتقسيم مظبوط الريسبشن. مظبوط مظبوط فيري ترو. بس هي انا فكره الارتفاع نفسها هي دي بتجذبني. يعني انا كنت سمعت لقاء قبل كده الاستاذنا حسن فتحي، فهو بيتكلم بيقول لك لا هو نفسيه المصري او العربي عموما هو ما ينفعش مش زي الاوروبي، ما ينفعش يعيش في حاجه 2 متر 70. فما ينفعش تاخد طريقه عيشه او بنسميها ستاندردز موجوده في اوروبا وتقول اهو حلوه قوي تعالى نطبقها عندنا. ليه؟ ما مظبوط احنا عندنا بنعملها 4 متر و5 مظبوط متر. ايه المشكله؟ مظبوط. انت بتحس براح. انا عن نفسي كاحمد انا بتخنق لما بيكون السقف. هو كمان حسن فتحي لما كان كمان بيتعامل من الزاوية بتاعة الارتفاعات دي، كان عنده يعني انت اكيد طبعا عارف ده يعني، وعنده نظريات كتير قوي في العمارة كانت بتتكلم على فكرة ان هو دايما لما بيحاول يرفع الارتفاع بتاع السقف علشان كمان يعمل منطقة السقف نفسه يعمله بشكل القبة، علشان يكسر كمان أشعة الشمس. يعني السقف الفلات اللي عامل كده ده الشمس بتتوجه عليه بشكل مباشر، انما القبة علشان نص دائرية فالشمس بتروح في جزء من القبة، فبيعتبر ان دي كاسرة للشمس لدرجة الحرارة، فعبال ما يحصل ان هي تلف عليها كلها دي بتكون بردت دي بتكون سخنت وهكذا، فبتلاقي ان الدوم مش في معظم الوقت كلها واصل لها حرارة على حسب اتجاه الشمس. فبالتالي المنطقة دي بقى الارتفاع ده دي بتعمل ساتر جدا جدا على البيت من جوه، وكمان بيبقى مذاكر تهويته مظبوط وفاتح شبابيكه بشكل سليم، فبتلاقي المنطقه اللي جوه او البيوت من جوه درجه حرارتها لطيفه جدا، ما بتحتاجش في اوقات كتير بسبب الارتفاع، بسبب بس الارتفاع وتوجيه وفكره الشبابيك طبعا بشكل سليم. وفكره ان الهواء البارد بينزل والهواء السخن بيطلع، وفكره ان هو بيعمل لك هوايات فوق. بالظبط فالهواء السخن يقوم طالع لغايه فوق والهواء الساقع يقوم نازل وفاتح زي ما كنا لسه بنقول شبابيك في اماكن مظبوطه على حسب الكلايمت بتاع المدينه او المكان اللي هو عايش فيه او مناخه، يعني خلاص بيكسب. عمل ستراكشر سليم شكله كستراكشر شكله حلو، وفي نفس الوقت مهندس طبعا، يعني مش بنتكلم بقى في مقاول بيبني، لا انت بتتكلم على حد ارتستيك بيعمل شغلانه وفي نفس الوقت بيراعي كل الحاجات دي فيها خلاص، وبيبني كمان بالماد بتاع المدينه نفسها وبالطمي بتاع المدينه نفسها، ان كان بقى عامله طوب طمي يعني او الطمي بتاع زمان. فبيحول الموضوع كله ان هو حاجه للارض من الارض وللناس وبايدين الناس، فيرناكلر بالتعريف. وخلينا نتفق ان اغلب الجوائز المعماريه دلوقتي ما بتتاخدش لشغل المقاولات اللي بيحصل عندنا طبعا. طبعا يعني تعمل بقى مشاريع بقى وشارع ال90 بقى الحاجات دي ما بتاخدش جوائز ولا تعتبر بره عماره. العماره اللي بجد يعني لسه حالا من كام يوم جايزة بريتسكر اللي يعتبر جايزة نوبل في العمارة، نوبل واخدها حد ياباني تقريبا او صيني بتاعي شفت الصيني. ايه الجمال ده. هو كل ليه خد الجايزة؟ علشان وهو بيصمم بيراعي التراث بتاع المدينة، المكان ده اصله ايه، بيراعي الناس وراحة الناس
والمكان المناخ اللي هو بيبني فيه. بالظبط. 4 حاجات والماتيريال ايوه مش هو جايب برضو كائن فضائي جاي بتحطه جوه مدينه بتقول له عيش، ما هو هيعيش ازاي طيب؟ يعني بالظبط. ما هو انت محتاج برضو تبقى فاهم ان الخامات اللي موجوده دي استحملت كل مئات السنين دي ليه؟ عشان هي جايه من الارض من هنا ببساطه. ما هو ربنا سبحانه وتعالى لما خلق الارض هو حاطط المواد المعينه في المناطق اللي المعينه تستحمل بالظبط، بالاجواء المعينه. اللي تستحمل فانت بالظبط. لو خدت ماده من اوروبا وجيت حطيتها في مصر مش هتستحمل، خدت ماده من مظبوط. مصر حطيتها في اوروبا مش هتستحمل. مظبوط. تخيل بقى انت صنعت ماده جديده بقى بدماغك وقلت لا انا عايز العالم كله يمشي عليها بالعافيه. بالعافيه، انا هعمل العالم كله يمشي خرسانه، بالظبط. العالم كله يمشي ازاز. طبعا ده مش مصر كمان منطقي. كتكوين حتى جيولوجي، يعني لما تيجي تتبحر كده في الاستراكشر بتاعها تلاقي ان هي طبيعه مسطحه جدا. انت عارف ان مصر كلها تقريبا بلين سيرفيس، يعني عباره عن ارض تعتبر يمكن المناطق الوحيده اللي هي المنطقه اللي على اليمين اللي منطقه البحر الاحمر عشان الانشقاق اللي حصل في البحر. يعني ان البحر الاحمر هو اللي شق منطقه مصر. لما تقرا في الجيولوجيا شويه، عشان قريت قبل كده في الكتاب بتاع شخصية مصر بتاع جمال حمدان، فكان شارح الموضوع ده شوية. كان بيتكلم على فكرة انه المناطق بتاعة البحر الأحمر دي فيها جبال وفيها تضاريس عالية، عكس أرض مصر كلها. أرض مصر كلها مسطحة بنسبة كبيرة جدا جدا، أو بقى الصحراء الغربية ومنطقة نزولا يعني لتحت، وكان كل الناس بتتجمع عشان تسكن حوالين منطقة النيل بطبيعة الحال، لأن مية وفي نفس الوقت طمي فزراعة وإلى آخره. والمنطقة اللي على اليمين هي المنطقة الوحيدة اللي structurally مختلفة عن كل حاجة، عشان اللي حصل ده، عشان البحر الأحمر إن هو شق منطقة مصر. فالجبال دي كلها حصل لها طلعت يعني قبت من الأرض، فبقى تضاريس المنطقة دي طبعا الرخام بقى اللي بيطلع منها وإلى آخره بقى ليه شكل معين عدى عليه مئات السنين، فبقى بيطلع خامات مختلفة جدا جدا عن أي حاجة تانية. عشان كده عندك خامات رخام كتير جدا جدا بتطلع من المنطقة اللي على اليمين دي. ما هي احنا عندنا الخامات متوفرة. الأرض الفكرة كلها ان احنا نستخدم المادة الصح في المكان الصح. هو دي الصعوبة بالزبط. دي اللي احنا مش عايزين نفهمها لغاية دلوقتي. فمصر الجديدة لما اتبنت هو مراعية حاجات كتير جدا، يعني راعت التخطيط وراعت المناخ، اوكي، وراعت الناس ازاي يتحكموا في تصرفات الناس. مظبوط. احنا مش بنبني عشان نكسب، وخليني دايما اقول ان اللي بنستسهل فيه دلوقتي بيبقى هو المشكله اللي لازم احنا نحلها بعدين. مظبوط. يعني تتراكم بس هي بالظبط. يعني احنا دلوقتي بقينا بنبني وخلاص، دي حقيقه، اوكي، مقاولين. طيب فضلنا بقى لنا حوالي 15 سنه على هذا الحال، فجاه حصل ازمه طاقه، دي حقيقه، الكهرباء بقت بتقطع. ليه؟ احنا كلنا معتمدين، بيوتنا كلها معتمده بشكل اساسي على التكييفات. مظبوط. طب فين تعرف تفصل التكييفات؟ مستحيل تعيش من غير تكييف في اي بيت دلوقتي. في مصر الجديده او حتى والله البيوت بتاعت شبرا، البيوت بتاعت وسط البلد، مصر القديمه، لا هو انت هتبقى متضايق شويه ولكن هتعرف تعيش. مروحه ما تخليكش متضايق. التكييف بالنسبه لك هو ميزه، انما الشقق بتاعت التجمع لا شكرا. لا احنا في يعني مس الحقيقه كعماره يعني يعني اللي بيحصل في مصر للاسف الشديد يعني محزن. يعني كم الخرسانات اللي بقينا نبني بيها بدون اي يعني داعي ولا اعتبار خالص لكل اللي احنا قاعدين بنتكلم عليه ده. يعني بيخسرنا فلوس وبيخسرنا وقت وبيخسرنا طاقه زي ما انت قلت. يعني حاجات كتير قوي ليها حقيقي disadvantages كتيره جدا للاسف. يعني وحتى المدن، يعني المدن الجديده، التجمع والشروق والعبور، تعرف تعيش فيها من غير عربيه؟ لا مستحيل. انا بقول لك، انا كنت لسه بحكي لك، انا قعدت 12 سنه في التجمع الخامس وما استحملتش. انت سبت مصر الجديده ورحت التجمع؟ مظبوط. ما قدرتش رجعت تاني؟ يعني انا قعدت طول عمري في مصر الجديده لغايه ما الوقت اللي جيت اتجوزت فيه خلاص. كان يعني مصر الجديده طبعا كانت اوفرلودد جدا جدا بالسكان، وكان في كم زحمه مرعب، وما كانش لسه الناس ابتدت تتحرك لاماكن بره. في الوقت بقى ده
يعني يمكن في 2007 2008 في الوقت ده كده كان ابتدى الناس ايه تروح خلاص بقى تروح بقى على المناطق اللي بره، يعني بتوع الجيزة والزمالك والمهندسين وكده ابتدوا يروحوا على 6 اكتوبر والمناطق بتاعت مصر الجديدة والاماكن اللي حواليها، يعني ابتدوا يروحوا للتجمع. وحسيت ان خلاص دي النقلة الطبيعية اللي كل الناس بتعملها، ويعني خلاص هعمل ايه. فعملت كده فعلا، بقول لك قعدت حاجة زي 11 12 سنة تقريبا وما استحملتش يعني. ده انت قعدت كتير، طولت. طولت ورجعت تاني مصر الجديدة. يعني انت حاليا دلوقتي مكتبك في انا مصر الجديدة وانت عايش في مصر الجديدة. مظبوط، مكتبي في مصر الجديدة وانا عايش في مصر الجديدة. والاكسبيرينس بتاعتك عاملة ازاي بعد الكباري؟ احلى حاجة حصلت لي في الدنيا ان انا كده رجعت مصر الجديدة. هتقول لي لو هتكلم سبيسيفيكلي يعني في موضوع الكباري ده، طبعا يعني زاح كمية شجر كتير قوي، ما اقدرش خالص ان انا اشوفه بشكل ايجابي. سرع التنقل شويه برضه عشان ابقى امين يعني، ولكن لا طبعا كان خطأ كبير يعني، ما اقدرش اقول عليه باي شكل من الاشكال حاجه صح يعني. هو كان حل لابد منه بالنسبه لناس كتير شايفاها من الزاويه دي، افهم ده، ولكن بالنسبه انا للاداريين هو دلوقتي احنا عندنا عربيات كتير محتاجين سيوله مروريه، فالاسلم حل ايه؟ فاهم وجهه النظر، بس بالنسبه للمعماريين لا مأساة، لان انت لما تيجي تتكلم على انك تحول منطقه نيبرهود زي مصر الجديده ده منطقة سكنية بحتة، الناس كلها بتتمشى عليها رجليها، من أكتر الأماكن اللي كان الناس بتتمشى فيها مصر الجديدة. أنت النهاردة حولت مصر الجديدة لأن بقى في شوارع جوه مصر الجديدة بتمشي فيها على 70 وعلى 80. حاول يتخطى الموضوع ده في إن هو يحط رادارات وبتاع، ولكن لا، طريق واسع وحلو. طريق واسع وبيحمس الناس إن هي تجري، واللي مش فارقة معاه الرادار بيكسروا وبيدفع غرامة في الآخر. أنا للأسف ليا واحد صاحبي توفى في شارع نزهة. كان سايق ولا كان ماشي على رجل؟ ماشي على رجله. انك تحول المدينة اللي هو المفروض يعني مدينة سكنية الناس بتتعامل فيها بشكل مختلف تماما عن السابربز بيقولوا عليها، او اللي هي المناطق العمرانية الشابطة عن المدينة، او اللي هي بعيد عن قلب العاصمة او الداون تاون زي ما بيقولوا عليه يعني. لو المناطق دي اتعاملت فيها بعربيات ده الطبيعي، يعني انت اوريدي خارج لحته بره بتعمل فيها عربيه، وهو مش عامل اللي عمله في مصر الجديده بقى ان هو ايه نزل بمتروهات وربط كل الحاجات ببعض، ما عملش كده. انت بتودي الناس في حته وطريق مفتوح بعربيه والناس بتسوق وخلاص انتهى الموضوع على كده. فده افهم الفكره اوكي، انما انك تعمل طرق سريعه جوه منطقه حيويه وسكنيه بالشكل ده لا يأذيها، ما يبقاش في صالحها. بس حل مشكله الموضوع الايجابي الموضوع الايجابي في ان بقيت بتروح من اي حته لحته في وقت سريع الحقيقه. ما هو انا دايما بقول ان هم خدوا يعني بس في اعتبار للعربيات بالظبط مش للبني ادمين، هي دي الفكره وانا ضد ده، وهي دي اكبر مشكله على فكره. انت النهارده لما بتراعي الناس اللي سايقه عربيه اكتر ما بتراعي الناس اللي ماشيه على رجليها انت بتغلط من غير ما تكون واخد بالك، بس انت بتغلط. بس بتحل مشكله هي دي الوجهه. بص عشان دايما اقول في وجهتين نظر، وجهه نظر اداري مظبوط، هو عايز يحل مشكله عنده، مظبوط، وجهه نظر معماري لا هو شايف في المدينه. انا واحد مصر الجديده دي بالنسبه لي من اهم المدن، كنت بنزل اتمشى فيها، فلا اتأذيت جدا لما شفت الكباري دي اتعملت، ان الشجر ده اتقطع. مظبوط، احنا ما ينفعش. طيب نتناقش بقى مع الناس، لا احنا مبسوطين، احنا بقينا بنروح بسرعه وبنيجي بسرعه. ناس وناس طبعا، بس فاهم قصدك ان كده يعني زي ما بقول لك اي حاجه دايما بتلاقيها راي ورأي مخالف يعني، ده كده طبيعه الدنيا يعني. بس ما اعتقدش ان اللي بيقولوا كده بيفكروا فيها من بقيه الزوايا، هو بيشوفها بس من الزاويه بتاعته. انا راكب عربيتي شغلي هنا، النادي بتاعي هنا، ولا مش عارف، او هو مش متخيل اللي احنا متخيلين، ومش متخيل كمان التأثير بتاع ده على المدينه، لان ده مع الوقت بيقتل اللي احنا قاعدين بنتكلم عليه ده، اللي هو المدينه اللي انت كنت بتتمشى فيها، بتقابل صحابك في الشارع وبتنزل تتمشى وبتخرج في حتت وبتطلع تعدي على النادي وبعد كده ترجع تاني تروح تاكلوا في مطعم. يعني قصدي اقول كل الحياه دي انك تقلب الحياه للمجمعات السكنيه اللي هي الجيتد كوميونيتيز جيتد كوميونيتيز او اللي بيقولوا عليها كومباوندز يعني. ده مؤذي جدا، لان دي اصلا فكره غربيه يعني، فكره بتاعت يعني امريكا اللي عملتها. يعني قصدي اقول في الاخر هم كانوا ناس عندهم تجمعات سكنيه كتير في حتت مختلفه، فكل شويه بياخد منطقه بيقوم قافلها وعامل فيها كومباوند وبيخلي الناس تروح تقعد فيها.
بس احنا عمرنا ما عشنا العيشه دي، احنا ادفى من كده يعني المصريين ادفى من كده، ادفى من ان احنا نبقى علاقتنا ببعض علاقه باركود وباس لا لا، احنا طول عمرنا عايشين جنب بعض، وطول عمرنا عايشين في نفس العمارات وكان اللي بيفرق ما بين حد والتاني في نفس العماره انه يعني حد بابا عنده عربيه اغلى شويه، هو ده اللي هو بيميز سن ان هو يعني عنده فلوس اكتر. انما دلوقتي لا، جنون. الناس جنون بقى في ناس عايشه جنون فرق طبقي جنوني يعني، مش صحي خالص يعني. فهي فعلا كانت المدينه زمان هي بتلم كل الطبقات في مكان واحد. مظبوط. كان فيها ألفة. وانا متفهم والله ناس كتير جدا بتهاجمني في الكونتنت ده، لان هم شافوا مشاكل كتير. يعني انا شايف ان مشكله المدينه المصريه كانت مشكله اداريه، ان في شخص قاعد في بيته يلاقي سمكري فتح تحت بيته مش قادر يعيش، يلاقي واحد بياخد الركنه بتاعته وخناقات، فهو ده زحمه ودوشه، فهو اتاذى نفسيا. مظبوط. فبالنسبه له الكومباوند هو اللي بيحقق له لا في الراحه بالظبط والامان. دي حقيقة. ما يعرفش ان احنا هو بيتعامل مع حل واقعي. احنا لا، تعالى بقى نظبط المنظومه من الاول. مظبوط. احنا عايزين انا مش بلومه على فكره بالمناسبه، ولا ضد فكره ان يبقى في كومباوندز في البلد. انا بس مشكلتي الوحيده انه ده يتحول الى الطبيعي، الطبيعي يعني لكل الناس اللي عايزه تسكن بشكل مريح كله كده، ان هي تروح لجيتد كوميونتي وتنسى المدينه. لان المدينه لما بتقع يعني استحاله انك تروح اي مكان بره مصر وتيجي تحجز مثلا في Airbnb ولا تحجز في عايز تأجر اي شقة في حتة، فتلاقي ان الايجار بتاع الشقة اللي في الداون تاون ارخص من السبرب. مستحيل يعني، عمرها ما حصلت في اي مدينة في الدنيا. انزل اي مدينة هتلاقي دايما السيتي او الداون تاون او قلب العاصمة زي ما بيقولوا يعني ده الاغلى، ولما بتطلع للمناطق المتطرفة ده اللي بيبقى ارخص. طبيعي لان انت بعدت عن، احنا عندنا العكس، انت عندك العكس. يعني النهارده عايز تأجر شقة في منطقة متطرفة عن المدينة بتدفع فيها فلوس اكتر من من الداون تاون. معقولة؟ لا طبعا. هو الحاجات التقصير اللي حصل من الجهات الإدارية بالنسبة للمدن وفرتها الجهات الخاصة، وقعت فالجهات الخاصة دلوقتي بتوفر لك أمن، بتوفر لك تنظيم جوه المدينة، مفيش صوت مفيش، فانت حبيت الكومباوند. بس معلش احنا لو مصر الجديده يا سيدي مش لازم اسوار، احنا لو رجعنا تاني عسكري الدارك لو تفتكروا مظبوط خلاص، مش هو ده فرض الامن اللي بيبقى موجود في الكومباوند؟ مظبوط. هي بالملي، ومش هيكلف حاجه والله خالص. اوكي، هو يظبط لك بس مفيش بقى في اي تعديات هو بيتعامل معاه. بس الموضوع هو تشريع بسيط بس، او والله التشريع موجود زي حتى في هو تطبيق زي حتى في السواقه. يعني بص تلاقي حتى المصريين نفسهم لما بيسافروا بره ويسوقوا عربيات بره بيبقوا منتظمين جدا. ليه؟ عشان في سيستم حاكم للموضوع، خلاص الموضوع منتهي يعني. فانت اداريا ما تفشلش اداريا فتيجي تحمل ده على اصل الناس عايزه كده. الناس عادي لو كانت عايشه مرتاحه وما عندهاش مشاكل، ومش كل شويه بيفتح كشك سجاير تحت بيته، وزي ما انت بتقول الميكانيكي مره وسمكري مره يتخانق على الركنه، مرة ينزل حد بمسدس يقول له الارض بتاعتي ولا يقفل الجراج ويقول لك الجراج بقى بتاعي. يعني الحاجات دي كلها زي ما انت بتقول هي مشاكل اداريه في الاخر. لو سبت ده ان هو يتفشى في المدينه يعني ما ترجعش بعد كده تسال المدينه راحت فين. والمدينه دي الهيريتج بتاع البلد. يعني قصدي اقول الناس لما بتخش تزور بلد اول حاجه بتبص عليها الاركتكتشر. اول حاجه اي سائح بيخش المدينه عشان يبص عليها ويتفرج عليها، اول حاجه بيبص عليها الاركتكتشر. المدينه دي شكلها عامل ازاي، متصممه ازاي، شكل الشوارع وشكل الارصفه وشكل العربيات والسواقه والشجر قد ايه يعني كل الحاجات دي هي الحاجات اللي دايما هي اللي بتجيب لك سياح، هي اللي بتجيب سياحه، وهي اللي بتخلي كل الناس تبقى. وخلينا نتفق ان اغلب السياح عندنا هتلاقيهم متمركزين يا اما في وسط البلد يا اما في مصر الجديده يا اما في المعادي، لان هم شايفين هي دي المناطق الحلوه ينفع تتزار يعني، او القاهره القديمه او يعني حتى يعني الستراكشرز بتاعت العماره الاسلامي كلها او عماره الحضاره الاسلامي. يعني الابهار ده كله في المناطق دي مش خالص في اي كومباوند. هو سايب بلد عشان يجي يقعد في حاجه شبه في توين هاوس في في اي كومباوند. مستحيل طبعا. مستحيل طبعا. ده غير طبعا بقى ان يعني مش عايزين نخش في الحته بتاعت الكومباوندز. انا عارف ان انتوا استفدتوا فيها قبل كده يعني، بس طبعا يعني تهريج يعني
حد عايز يشتري يونت 250 متر يعني موزعها له على 3 ادوار، كل دور 80 متر ونصهم سلم وحاجه تهريج يعني. في الاخر بتدفع فيها ملايين قد كده يعني. قصدي كل حاجه يعني مش متدارة بشكل مظبوط يعني. والعمارة والعمران عامة في أي مدينة لو حد خد باله منه لا بيتحول إلى مكسب لكل الناس. لكل الناس، للناس اللي عايشة، حتى يعني في العمارة اللي كان بيعملها حسن فتحي أو الفلسفي يعني بتاعت حسن فتحي، كان بيتكلم حتى في كتابه إن في وقتها بقى لما كان كتب الكتاب يعني كان بيتكلم على إن في 800 ألف بني آدم بيعانوا من أزمة وحاشة سكن، مش إنهم مش لاقيين يسكنوا، بيسكنوا في حاجات مش يعني تلت سكان العالم غير ملائمة لأي إنسان أصلا. فبالآخر أنت بتطلع منه إيه؟ إحنا بنسميه علب كبريت. بتطلع منه إيه في الآخر؟ بتطلع منه إجرام، وبتطلع منه يعني زي بالظبط السلامز اللي هي بتتعمل دي. بدل ما كنا نبني بشكل ذكي بيحافظ على البيئة ومن الأرض زي ما كنا لسه بنتكلم، النهاردة تحولت إلى إنك بتخش عشان تعبي عدد سكان، تقوم ضارب عمارات وجرائم بتزيد وكل حاجة غلط بتحصل في الأماكن دي اللي أنا بسميها في الحقيقة سلامز برضو يعني هو ده اللي أنا بقوله يعني بسبب من عشوائيات عشان يعمل عشوائيات برضو. إحنا بنحل العشوائيات بعشوائيات تانية بالظبط. فأنا دايما حتى بقول إن الفرق بين المعماري والمهندس إن المعماري بيفكر في الناس، المهندس بيفكر في أرقام. ده حقيقي. الناس بالنسبة له أرقام، أنا سكنت كام أسرة، أنت كده راجل مهندس. أنا بنيت كام عمارة، حطيت فيها كام طن خرسانة. مزبوط. إنما المعماري لا، الناس دي عايشة إزاي، الناس دي مرتاحة ولا لا، الناس دي بتتصرف إزاي، بتروح فين، بتيجي منين، هريحهم إزاي. مظبوط. ده كده ده الفكر المعماري اللي أنا أعرفه واللي إحنا درسناه كلنا. مظبوط. إنما لما نتخرج من الكلية وبعد ما درسنا كل ده نكتشف إن إحنا بنشتغل مهندسين عايزين نخلص كام عمارة في الشهر، فاحنا كده بندمر. احنا كده البلد او العمارة في البلد بتسوق كل يوم عن اليوم اللي قبليه، وبتخلق لنا مشاكل احنا في غنى عنها. مظبوط. بس فهي مصر الجديدة بصراحة نفسنا يبقى في مصر جديدة كتير، تبقى مصر جديدة فعلا. تبقى موديل. يعني كل المدن اللي تتبني بعد كده تكون بنفس الطريقة والاسلوب اللي اتبنت بيه مصر الجديدة. دي حقيقة. وفي ناس الحقيقة يعني يعني بما اننا بنتكلم عن مصر الجديدة يعني يعني هليوبوليس هيريتج اللي هم مجموعة يعني بيعملوا يعني شغل هايل في الموضوع ده. وعلى طول مراقبين اي تعديات بتحصل وعلى طول يعني متابعين القصة دي، وبعتقد ان هم يعني نفسي يحصل في كل المناطق حاجات شبه كده، لانه في الاول وفي الاخر ان الناس لما تحب النيبرهود او المكان اللي هم ساكنين فيه او اتربوا فيه ويفضلوا محافظين عليه، بدل ما نخش في اللوب بتاع والله كانت حلوه قوي العجمي بس باظت، طب اوكي ماشي بعد كده ايه ده مارينا خطيره، يلا نروح مارينا. رحنا مارينا قعدنا فيها 5 سنين، لا والله باظت. يعني قصدي الحاله بتاعه التنقل المستمر ده، وان كل حاجه تبقى ستراكشر مثلا بتاع منطقه المعموره زمان لو شفتها كاركتكتشر كانت في منتهى الجمال. البنى اللي حصل في المنطقه دي كان منتهى الجمال وذكي جدا كبنى. ليه تتسبت النهار كده؟ ليه والله يعني قصدي اقول لما تيجي تفكر فيها تحس ان انت طب ما في مشاريع اتعملت بذكاء، حافظ عليه. احنا مش لازم تدمر ده عشان تخش في حاجه تانية، بالعكس خلي ده مكان مظبوط والناس بتحب تسكن فيه والناس مرتبطه بيه، واعمل حاجه تانية الناس برضو ترتبط بيها، وهكذا وهكذا وهكذا. ده الحل انك تنجح يعني، مش انك كل حاجه تسيبها غير ما تنهار نقول اوكي يلا بقى نروح عشان نعمل حاجه جديده بقى وجميله وخطيره، فنسيبها هي كمان لغايه ما تنهار ونفضل بقى في الدايره المغلقه دي. يعني قصدي مش عارف، بحس انه محتاج يبقى فيه مش عارف منظومه بقى، كوميتي ما اسميها بقى زي ما تسميها، الناس مسؤوله عن ان هي تبقى بتدير العمران، بتدير العمران في مصر. الحقيقه حقيقي محتاجينه يعني. الحاجات دي موجوده في حتت كتير، حتى يعني الناس بره في اوروبا يعني لما كان حاصل ان الحاجات فهموا ان هي ابتدت تبقى ليها قيمه معينه لما تعدي عمر معين، عشان كده عملوا
فينيس تشارتر ده اللي هو اللي بيقولوا عليه ميثاق البندقيه ده، اللي هو ان ده خلاص ان بقى في طريقه معينه بنرمم بيها البيوت ايا كان، اول ما بيحصل لها اي نوع من اي دامج، اي تعديات، اي تعديات اهمال، بالظبط، يحصل فيه حاجه زي كده. انما انت تعدي مثلا في مناطق زي وسط البلد تلاقي واحد عامل محل شباشب تحت وقافل على المدخل بتاع انا سمعت ان العماره هم شالوا العتبه. يعني لا دي حاجه حلوه جدا والله، يعني انت اتاخرت قوي فكره ان انت تشيل سوق العتبه بقى وتنظمه وتطلعه ايوه بشكله ايوه، حلو بس وتحافظ هوبفلي على بس انك لما المنطقه. تيجي تنظفه مظبوط لا يعني. ان شاء الله باذن الله نتمنى نامل ذلك ذلك. بس الفكره نفسها ان انت تبقى يعني يبقى في منظومه بتدير الحواديت دي. اه انت بلد قديمه قوي، م. يعني هم بانيين بقى لهم حاجات 200 و300 سنه وبيطلعوا بيها السما، وانت تحت رجليك فاهم اثار. حاجات كده ما بتتكلم في آلاف السنين، وبتتعامل معاه بمنتهى الاستهتار يعني. انا فاكر مشروع كان بيتبني تقريبا، كان متحف ستار وور. فالمنتج اللي كان عمل الافلام كان عايز يعمل متحف، فجي يعمله في ولايه في امريكا مهم. في مكان ما على نهر معين. ففي جمعيات متخصصه للعماره والعمران وقفوا له، مستحيل، مهم. انت مين علشان تاخد المكان ده بشكل خاص؟ يا جماعه ده مهم. متحف، مهم. الناس كلها هتخش وانا مش واخده خاص. لا انترستنج، ما كنتش ده عارف القصه دي. ده مكان عام، يتعمل كورنيش، يتعمل حاجه، يتعمل جنينه. اه انما انت لما تاخده انت لمشروعك، اه ابني مشروعك في اي حته تانية. مظبوط وعملوا مصايب، الراجل ده مشروع وقف وراح غير الارض واشترى ارض تانية طبيعي. وعمل موضوع علشان خاطر ايه؟ بس في حاجه اسمها حرمه المكان العام. مهم. انا ما ينفعش ان ابني في مكان الناس ممكن تستغله وتستمتع بيه. مظبوط هي دي المدينه، هو ده شكل المدينه. مظبوط. فنتمنى ان ده يحصل. يعني طبعا بنتمنى من كل قلبنا ان يبقى ده الاتجاه العام، ويبقى فيه زي ما بقول لك كده صحوة شوية في الحتة دي، يعني لان الحتة وعي، دي احنا محتاجين وعي فعلا، الناس وعي تبقى فاهمه كبير. الكلام ده. وزي ما كنا لسه بنقول يعني يبقى فيه زي ناس بتدير الحدوتة دي، يعني بالذات الحاجات القديمة، يعني كان في المدن اللي هي اللي تخطت ال 80 سنة و100 سنة و100 سنة و120 سنة و150 سنة، يعني عندنا حاجات كتير قوي قوي بالشكل ده، عمارات في مناطق مختلفة. وطبعا الهيريتج بقى اللي كلنا عارفينه ده، العصر انا المملوكي ده بس كفاية لوحده يعني. طبعا مم. انا سعيد جدا ان احنا عملنا اللقاء السريع أنا ده، كمان والله اتبسطت قوي واعتقد ناس كتير استفادت، اتمنى ده أشكرك. يعني. وهنتقابل تاني، ده يعني كده احنا كده، ايه، مش اول زيارة يعني، هتبقى اخر زيارة. ده كده كده خلاص المرة دي مصر الجديدة، المرة الجاية نتكلم بقى عن مدينة نصر. المينيماليزم بقى نخش في نخش في المينيماليزم، تخصصك بقى ولعبتك. ايوه فعندنا مواضيع تانية كتير نتكلم ده فيها كده كده ان ده شاء كده الله كده. باذن الله. خلصت النهارده حلقتنا، وان شاء الله اشوفكم في حلقة جديدة وقعدة جديدة من عمارة الناس. شكرا.